صلاح بن الحمر، الصفة رئيس جمعية السلام. الله يخليك، حنا عندنا مشكل ديال هذا على برا، هاد كيف ما تيقولوا هاد الفراشة. دابا هاد على برا هنا راه مشينا شكينا عده مرات والشكايات وواحد شحال من مرات، وهو اللي هلكنا في هذا السوق. والطلب ديالنا تنطلبوا دابا بشي جوج العناصر من السلطة المحلية باش يقوموا بهذاك الواجب، ينقيو هذاك المحل، لان هذا السوق على برا تكرفس علينا. دابا الناس كاين واحد القضية، تيخرجوا من هنا تيخليو كلاسيهم وتيخرجوا تيجلسوا تما. علاش؟ كاينين ناس اخرين تم تيحبسوا عليهم الدراجات، تيحبسوا عليهم ال clients اللي كانوا جايين. اي واحد شي زبون بيبيع شي دراجة تيحبسوا هذوك الناس في الشارع وتيقبطوه تم. وكاين اللي كاين مشكل تيتم جاي بيه موتور وتيخاف، تيبان ليه بحال بغا يكريسيو، تيتلاحوا عليه 6 7 10. يعني حنا بغينا شي عناصر هنا، طلبنا بهاد الناس هادو باش ينضموا معنا هادشي، وتيجيو تيديروا واحد النهار يومين جوج ثلاثة وتيعاودوا يغيبوا. وهذا هو المشكل اللي عندنا، هذا هو المشكل العويص اللي عندنا في هذا السوق. الله يجازيكم بخير، تنطلبوا من السيد الوالي والسلطة المحلية الله يجازيكم يديروا معنا شي حل، يحلوا معنا هذا المشكل، لان هذا المشكل راه طحنا فيه عده مرات، وراه ماشي دروك سنين هذه، راه من 2010 وحنا تنشكيو. اما من تحولنا لهذا السوق من 2007 لدروك وحنا في الشكايات وشي حاجة ما كاين. تيجيو تيديروا نهار ال train تعاودوا يمشيو نهار يومين كذا، ولكن هذا الشيء ما واكلش. تنتمنى من الله باش تكون شي عناصر رسمية هنا اللي يحدوا لنا من هذه الظاهرة هذه. راه كانت ولات واحد الظاهرة، ولا السوق السمعة ديالته خسرات، ولا تسمع لنا كلام شي حاجة اللي ما خداماش. والناس اللي هما عندهم، انت تشوف الناس اللي جالسين في محلاتهم يعني تيبيعوا ويشريوا بواحد، يعني تيبيعوا ويشريوا بواحد الهدوء، والناس تتعامل مع الناس مع ال clients اللي جاو. دابا تتعامل مع الناس مع ال clients اللي جاو. دابا كاينين الناس حنا تيخسروا عندنا السوق، تتسمع سوق الماطر اللي بغى يمشي لسوق الماطر فيه الشفاره فيه الكريساج فيه، ولكن لا، راه كاين واحد العناصر هنا على برا اللي مكرفسين على السوق. وتنتمناو من السلطة باش تحد لينا من هذه المشاكل، هذه الظاهرة هذه، يعني يديروا معنا شي حل. تنتمناو من السيد الوالي الله يجازيكم بخير يحل لنا هذا المشكل هذا. الشباب بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان، هذا السوق راه ولا فيه ثغره هنا بلا قياس، وهذه الفوضى ديال على برا. مشينا عند القايد، مشينا عند الباشا، تكلمنا معاه، صيفط لنا واحد اليومين ولا 3 ايام، جا لهنايا عطانا واحد اليومين وغابوا عندنا. تنمشيو عنده راه كاتبين مع سميتو الملفات ديالنا بيننا وبينه والباشا والبوليس، كتبنا معاهم ورقة خاصة مكيليزيه مصوبه باش يجي يعاوننا هنايا. تيجي نهار وكيغيب علينا، قال لك هو عاطينو غير 4 العساسه ما يمكنش يستمر بهم هنا. وبالفعل 4 العساسه ما غاديش يستمر هنا ويقابل سوق بولرباح، يقابل هنا يقابل هنا. حنا بينا هنا السلطة تبقى عندنا هنا واحد الشهر ولا شهرين، ان هذا السوق لا فيه تهميج ولا فيه تشفارت ولا فيه قمار ولا فيه، يعني ما عرفناش هذا السوق باقي الباب. الا جيتي من الباب غادي يبان لك السوق بما ما يهمش. وصلت على واحد العصابة هنا البراني تيدي عار ديالنا حنا، يتكلم غير بالكلام الخايب وبالكلام اللي ما خدامش، وهذا الشيء راه ما عندناش فيه، ما عندنا فيه. حنا انا 46 عام وانا هنا في هذا السوق، هذا السوق ما باقيش فينا ليه القوات ديالو، السير ديالو ما بقاتش، وهذا على برا ما كاينش اللي يدافع معنا فيه. وطلبنا لهم السوق يكبر عندنا هنا، يزيد لنا واحد 15 متر على 10 متر في الطول، يصاوبوا لنا هنا بين ما عطاونا سوق جديد. تكلمنا على هذا الشيء، صيفطنا للولاية، صيفطنا للعماله، صيفطنا للبشويه، صيفطنا ما خلينا فين، صيفطنا ما بيديروا عمر سميتو العمدة ما جا عندنا هنا يجيونا مالنا حنا هنايا، وعنده 700 رسالة بالارقام ديالها. والسلام عليكم. جمعية الوفاق بالله عطار عبد العزيز، سوق الدراجات المستعمره بمراكش. انا خويا من الناس اللي تيمثلوا السوق هنا، فين السوق عندنا راه متضرر، السوق عندنا راه اصبح عشوائي. احسن سوق في المغرب هو هذا، راه اصبح عشوائي. راه هاد الناس راه ما خلينا فين جرينا وجايبين حلوا لنا المشاكل ديال السوق، ولا هاد السوق بغا يتحلوا ليه مشاكل. جينا درنا شكايات، درنا فوق من 20 شكاية كاع عندي، ما عمر شي واحد قال لك السلام عليكم ولا تفضلوا. مشينا للقايد، مشينا ما خلينا فين مشينا، مشينا مؤخرا للقايد ودرنا معاه اجتماع واستقبلنا، قعدنا درنا اوراق وكاليزينا وكل شيء، وقالوا باش يعطيونا على اساس باش يعطيونا شي عناصر اللي يقعدوا في السوق هنا. فين العاصمة تجي حتى العشية الوقيته باش يبي السوق. حنا كنا السوق تيبدا عندنا مع العصر، كنا تيتسد السوق مع العصر، كان تيبدا مع العصر، كنا تيتصدق السوق مع العصر، كنا تيتصدق السوق تيتسد لداخل وتيتحل على برا. هنا فين تيتسد السوق على الداخل وتيتحل على برا، تيولي السوق عندنا على برا غير سوق عشوائي تيولي عندنا على برا. غوتنا ما خلينا ما درنا، تيجيو المخازنيه تيوقفوا شوية حتى هما، تيمشيو تيديروا خدمتهم، تيمشيو تيبقى السوق هكا مستمر. الناس داخل تتبكي وتتشكي داخل هكا. العشوائية راه صبحنا فيها، واحسن سوق في المغرب هو سوق ديال الدرجات المستعمرات مراكش. المهم هذا السوق ديالنا تبهدلوا، راه واحد الحكره ما كاين ما نقول لك. الشكايات راه درناهم ودرناهم ودرناهم والو، كاع الاسواق هما زادوهم ساعتين، حنا ما كاينش واحد اللي يشوف فيه. كاع الاسواق راه زادوا فيهم ساعتين، ما كاينش الاسواق اللي الخميس ما تيتسد حتى للمغرب، سوق الطوموبيلات ما تيتسد حتى ل8، سوق ديال الموتورات هنا فين تيتسد مع 5، كان تيبدا السوق عندنا مع 5 ولا تيتسد مع 5. الناس راه تضرات هنا، الناس راه تقهرات، الناس راه بات حتى شي حاجة كاع ما كاينش، راه شكينا وشكينا وشكينا ما كاينش اللي. وعندنا واحد ال gardien هنا فين راه فايتنا، درنا شكاية ودرنا شكاية ودرنا شكاية، ولا ذاك الحل تاعو كاع بغا يتحل. كان ال gardien فم الباب ديال السوق في اتساع، هو صبح متكينا على السوق ديالنا واحد العشوائية خايبة، واحد الدل دايرين هنا فين، وتصور انت السوق راه الطوموبيلات واقفين في وسط الاغراس، في وسط الجرده، الجرده ولاد الجامعة كاريه الجرده ال gardien. راه المهم راه جرينا تاعينا، راه ما كاينش الناس، ما بغاش، ما كاينش شي حد اللي بغى يستقبلنا ويشوفنا اش واقع لنا ولا يجي يهضر معنا. مشينا للجامعة راه ما خلينا حتى شي اللي ما مشينا ليه، ولا الحل بغى يتحل كاع عندنا المشكل. والله يجعل البركة في سيدنا، الله يجعل البركة في سيدنا، يوصلوا هذا ال message حتى يحل معنا المشكل في هذا الشيء.